السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. محمد الإلكترونيات، واليوم شرحنا الجديد كيفية حل مشكلة إيقاف الواي فاي مفاجأة. الواي فاي أغلب الموبايلات قاعد يوقف عندكم الواي فاي. أنا صار عندي مشتغل، بس صارت عندي قبل فترة وعالجتها، علاجها جدا سهل، وإن شاء الله نعلمكم الطريقة وخاف شو يوقف عندكم. اكو ناس يقول لك فرمت الجهاز، طفي الموبايل وطلع البطارية. لا، اكو حل جديد. ندخل على الهاتف، نكتب نجمة شباك 0011 شباك، راح تطلع لك هاي لاحة. نجي على كلمة المزيد، المزيد على الواي فاي. هنا ايش كاتب لي؟ غير مفعل. كان قبل كاتب لي تشغيل، شغل لك الواي فاي، كان قبل غير، هسه سويتها غير مفعل. من تسوي غير مفعل راح يشتغل عندك تمام. من كان مشغل، هسه الموبايلات اللي اول ما تدخل عليه كاتب لك مشغل، لان اني حولته، فانتم همنا تحولونه بطريقة جدا سهلة، من لا تلعب اي بعد غير شي، بس تسويه غير مفعل، او كاتب لك بالانجليزي مشغل، اكتب له غير مشغل. وشكرا لاشتراككم في قناتي محمد الكترونيات.